هلا هلا. وصفة اليوم يا بنات مرة لذيذة. في مقلاية عندي زيت زيتون وبصل، شوحت البصل وبعدها بعد ما ذبل حطيت عليه سبانخ، وبعد ما استوى السبانخ حطيته على بطاطس مهروسة مع ملعقة من الجبن السايل وشوية كريمة وملح فلفل أسود وشوية بابريكا، وهرستهم كلهم مع بعض. في مقلاية ثانية أو في نفس المقلاية حطيت بصل، زيت زيتون، شوية ثوم، جزر مبشور، والدجاج المقطع مكعبات صغيرة، خلطتهم مع بعض. حطيت عليهم ذرة، ممكن نضيفوا عليهم فطر كمان يعطيها نكهة مرة حلوة ولذيذة. حطيت عليهم البهارات، ملح فلفل أسود شوية كمون وكريمة طبخ، وقلبتهم مع بعض. في صينية الفرن حطيت خلطة الدجاج وفوقها كور البطاطس بالسبانخ المهروسة، حطيت عليها الخلطة البيضة اللي هي جبنة وقشطة، جبنة سايلة وقشطة، وبعدين حطيت عليها موزاريلا ودخلتها الفرن على حرارة 180 من تحت 10 دقايق، وبعدين حمرتها من فوق. بس صحة وهنا.